هذا سحلب على فكرة، بيعمل سحلب. كل هدول نمورة و sugar free كلهم. هيدي يلي اشتراها جود من عند سويرلي. مرحبا، كيفكن؟ تمام؟ هلا عم تشوفونا هالمرة بزاوية مختلفة، أول مرة مبينين بشكل واضح كتير بالسيارة لأنه جبنا كاميرا جديدة، بعدين بنحكي عنها. فهيدا الفيديو حيكون مشوار صغير مش كتير طويل المفترض، حنروح فيه على محل بيبيع حلويات رمضان diet، لأنه رايحين عند ماما كمان على عند والدتي، لأنه أصلا كمان عندها سكري وسنة عندها سكري، مش عندها سكري، هي قاطعة السكر. فقررنا نروح على محل اسمه الشامي، الشامي، لحتى نجيب من عنده حلويات diet. فإذا عم تشوفونا لأول مرة اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس لحتى يوصلكم كل شيء جديد. هيدا تاني فيديو برمضان، فبتمنى الكل يشوف الفيديو للآخر، وأيضا تعطونا رأيكم بالتعليقات. خليكم معنا. فهلأ بدنا نروح لوين عمار الياس؟ ايه ليه صوتك واطي؟ حكمتني حرقة. لا لا لا، سلامتك. خبري هالمشاهدين ايه قديش الوضع أريح صار بالتصوير، نقلنا ل level الوحش. اليوم يا جماعة هيدا الفيديو أول فيديو بالكاميرا الجديدة والمايكات الجداد، صح ولا لا؟ صح. كنت قبل تليفون نهديه ويرقص ويرجف وحالة، مزبوط؟ مزبوط. هلا انتم عم تشوفوا الطريق مثل ما شايفينه، شو بيقولوا اخر رواق، ما في رجة، مفروض تكون الصورة واضحة ان شاء الله. ان شاء الله. هلا عم نصور انه انا ما خبرتكم قديش محمد بينبسط لما بيشتري هيك شغلات، كيف نحن النسوان ننبسط بال make up والبارفان وهيدول القصص نشتريهم، فهو نفس الشيء. لا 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 بينبسط بالمايكات والكاميرات. انا لانه عم نجرب يعني، او عم جرب انه طلع صورة حلوة. ما بحب اذا شغلة بدها تكون يعني هيك شغلة مرتبة، شو بيقولوا، ان الله يحب ان شو هذا المثل، القول ان الله يحب احدكم انه قام بعمل ان يتقنه. الله. فبده يكون متقون. يعني ما حلوة تطلع الصورة مش واضحة. على فكرة ازاز السيارة موسخ شوي، ما لحقت نظفه على فكرة. كل ما بدنا نغسل السيارة بشتت الدنيا وحل. كل شوي ساعة. على فكرة اليوم حاسين ببرد كتير قوي. هون في على يميننا جنينة الصنايع على فكرة. نحن رايحين على مار الياس، واليوم بدنا نجيب حلو، بس هالمرة حلو حلو رمضان، بس حلو رمضان diet. هذا المحل يعني كل شيء عنده diet لمرضى السكري، واكيد اللي عم يبعدوا عن السكر في ياخذوا منه كمان، يعني من عنده. دايما بنجيب من عنده. المشكلة وين؟ المشكلة انه انا محروم روح على محلات حلو اذا سناء معي، لانه هي ما عم تاكل سكر، فشو بدها تروح تشم ولا تذوق؟ حرام نظلمها. فيلي عم بيصير انه قررنا نصور هذا الفيديو كرمال موضوع ال diet يعني. بس خلص بدي روح على محل حلو صور حلو، لازم صور حلو رمضان مزبوط. لا ما ضروري تاكله. هو بياكل معلش، شايفين الأنانية؟ آخ آخ على الرجال. عبقت السيارة من جوا. طب ما هي خلينا دفيانين، ضروري تبردنا. عبقت السيارة من جوا. هيدا بربر. اي Best Mart. هاي سوبر ماركت فتحوها جديد، بس هيدا بربر يعني، هيدا بربر اللي على يميني. ايه بس هاي Best. إذا حتشوفوا شغلة إنه الكاميرا هيدي شي مرة يعني بغير مرة فرجيكم إياها الكاميرا، هيدي الكاميرا بتصور بزاوية عريض. شو هيدا تفو؟ ريحة المجارير. خلص okay نحن بلبنان. بتصور بزاوية عريضة، يعني انتم عم تشوفوا كل الشارع افضل من التليفون. ايه افضل من كل شوي نبرم ايدنا هون ونصور. هيدا خلص مثبتة الشارع على كله، الشارع كله يعني مبين كيف السيارة عم تمشي، صورة ماشية. وكثير صغيرة هالكاميرا، بحجم اصبعي على فكرة. المرة الجاية بصور لكم اياها. وهلا راح نوصل على شارع مار الياس لنروح على هذا المحل اللي خبرناكم عنه، اللي هو شو اسمه يا سنا؟ الشامي. الشامي. بس أنا برأيي بدك تعلي صوتك، المايك قريب منك بس الأفضل تعلي صوتك. صيبتك حرقة بس صوتك nice. هذا شارع مار الياس، والله في عجقة، في حركة سير على فكرة، مع انه الساعة 8 إلا ربع. هذا اللي بوجهه شو هيدا اسمه؟ الشامي بون فروتي. هيدا الشامي. خلينا نصف على اليمين قبل ما تجي شي سيارة تاخدنا وحالنا. عندهم هون شي كلاج رمضان. كلاج. بس أكيد هذا الكلاج مش قطر، ما في غطسوا إلا بقطر طبيعي، يعني بطبيعة. هذا محل الشامي. بسم الله شو عنده اشياء كلها هيدي لل diet. هولي معمولين بالطحين الصايم طعمات طبيعي بلا سكر. هيدي عشو؟ كركم عادي سلطة. وأيام عشو؟ كركم. كركم بس. هدول كل الاشياء لل diet ما هيك؟ حتى هيدا المعكرون. معكرون diet. انت بتحبي المعكرون. بس معك هلا حرقة. عندي حرقة، شو بدي اخذ؟ انا بدي اخذ شيء لبعدين. حتى كمان هدول لل diet. قلت لنا شيء بالقشطة، شو هو؟ هولي diet. ايه diet diet. في حلاوة الجبن. ايه هدول انا برأيي انه انت محرومة منهم، جيبي منهم. هيدي حلاوة الجبن. يا عمر. كل هيدي الأصناف diet. أنا ما كنت هون، كنت عن شغل. محل اسم الله مليان، يعني شو بدي أصور بدي أصور. في سمسمية على diet. ما بتقل عليه. هاي. الزلط والدواء. أنا سمسمية diet. فرجيني. أحسن شوي. زكريا الصبح وصل له شاحن أو هيك. وهيديك اللي عجبك الكاميرا؟ هاي اللي عليها الشعيرية، شو اسمها؟ عسملية. عسملية هيك واقف. بعدين راح وائل عنده. طب راح عنده وائل، أخذ له جبنة ولبنة. هي أول مرة بجربها عندك، يوم اشتريتها. يعني دشنتها عندك. طب باخذ وحدة أنا وياكم هاي. رح شو وحدة، خدي كذا شيء. بدنا ناكلهم هنيك فرد مرة. مع أمي كمان مع سكر. طيب. ناخذ شكيلة، ناخذ وحدة، يعني ناخذ حلاوة الجبن، وشو في؟ فركة؟ فروكة. وعسملية. ثلاثة. نعم شارك. مفروكة بالفستق، حط لك. أيوة. مفروكة بالفستق. نعم. مندوق ونقول للعالم لا هاي بلا. هيدا. هدول عادة ولا diet؟ عادي. أي اللي تبعول ال diet؟ هيدي بالكيلو، ما هيك؟ بالكيلو. قد ايه قد ايه الكيلو هو؟ 1,400,000. وفيك تاخذ بالحبة. بناخذ 6 حبات. 6 حبات. 6 حبات. حطهم معهم. ايه ما بأثر، حطهم معهم. ايوه. هيدي شو هيدا؟ هيدي صارت sugar free. خدي منها إذا بدك. اخذ وحدة هلا. هيدي شو؟ هاي جوز جوز الهند. سمسمية. باخذ وحدة الي وحدة الك. okay. بس والله عنده اشياء كثيرة، شو بدك تنقي لتنقي بتضيع. في عنده زعتر، عنده حبق. صورت لهم الأسعار. ايه في اشياء حلوة. وسمسم وسماق وكتير اشياء. وهون كوكيز. ناخذ منهم غير مرة. بدك شي من هدول؟ ايوه. من هدول مرة جبت لنا فيهم مانجا. ايه كان في مثل عهولة بقلب. ما في ليمون، تمر، تين وجوز. لا لا، او خدي اذا بدك، خدي كوكيز جود حبن. كوكيز وين؟ مرة جبنا شيء هيك، هدول يعني هدول. عيدان. محمود، نعم. عيط عيط لعبده من تحت على السريع. جبنا من هدول مرة نحن. ايه صح. طيب تعطيني نص كيلو من الشوكولا. ايه. جيب من هاي. ايه diet، بس فيك تاكل منها، ما بيأثر. كل هدول نمورة و sugar free كلهم. هذا سحلب على فكرة. بيعمل سحلب. سحلب. هاي سحلب. سحلب وكعك. في عنا الكلاج. خلصنا؟ عم باكل لحتى تروح الحرقة. طرايا بس على فكرة انه مش هيدي sugar free. سمسمية. هاي سمسمية sugar free هاي. طيبة. حقها 150. 150 حقها؟ يعني قد دولار دولار ونص تقريبا. على فكرة كل هالأصناف اللي شفتوها جوا بقلب بقلب المحل كلها sugar free. جبنا نحن شو جبنا؟ بدنا مشكل مدلوقة. جبنا 4 حبات مشكل مدلوقة و6 حبات شو حلاوة الجبن. حلاوة الجبن. ونص كيلو كوكيز، كوكيز، شو اسمه؟ شوكولا. كمان كوكيز شوكولا diet. طلع حقهم هدول مع السمسمية طلع حقهم $30. اسعاره غالية شوي، بس هذا مخصص لل diet، يعني ما حتلاقوا اشياء pure diet مثله، مزبوط ولا لا؟ ما حنلاقي pure diet مثله صراحة. هلا ضل عندنا جود. هلا هو بيوزع بالسوبر ماركت. ايه بوزع اكيد، بس كمان بيكونوا اغلى. اكيد في هامش هلا جود بده ياكل كوكيز على شوكولا. جود شيلي حبة هلا فرجيني اياها. هاي هي الكوكيز. انا لاجل هيدا جبت هيدي الكاميرا، ماني بحاجة ل tripod. صورت المحل اذا انتبهتي طلع كلياته من دون، يعني الصورة كلياتها من دون بحاجة ل tripod. هاي الكاميرا هيدي هي لذتها، لانه هيدي المحتوى، يعني هيدا المحتوى بده هيك كاميرا، عكس اللي كان قبل المحتوى اللي بصوره على غير قناة. فهيدي كوكيز. هلا بدنا نشوف له شيء لجود مش diet، وعدناه نجيب له اشياء، وعدناه لجود نجيب له اشياء منا diet. هون تقريبا في محلات كتير حلو بوجه، في محلات الياسمين. هذا محل بس مش مثل يعني ما عنده شيء diet. لا يعني عم تعملي هيك؟ لا، اللي ما بده ياكل عنده حلويات يعني. مش diet. ايه عم بقول مش diet. مش diet، صح. فهن هو المفروض ما يجوا معهم القطر. كوكيز طيبة. فكرتك رح تعطيني اياها. كوكيز لا، بعمل الكوكيز طيبة يعني طيبة، ليه بدي اعطيك اياها؟ عادة عم تاكل من الشغلة. ما انت اعطيتيني اللي انت كنت already عم تاكلي منها. اكلت منها شقفة يعني شبعتي اساس خلص. ترد لي اياها. شبعت يعني خلاص. اللي اجى لعندي ما بقى يرجع. wow. كيف هي؟ لحظة لحظة. حلو جدا. ما فين حلو. ما فين حلو؟ دوينة؟ لا ما حلوين يعني، دوقيني بكل نصة. قلبيها على الكاميرا. يعني ما فيها قطر. بعتقد عجينة حلاوة الجبن حطيت لها بس ما حاطين لها قطر. سكر diet وما حاطين لها قطر. لا لا الصراحة طيبة طيبة. ورقيقة كتير كتير. هاي المي. كتير رقيقة طيبة، لا طيبة. قرر جود يجيب من عند هيدا المحل، اسمه سويرلي. هيدا هو المحل، هو مثل kiosk معمول design رمضان كمان. بقلب هيدا الباص او الفان عم يشتغلوا. هيدي يلي اشتراها جود من عند سويرلي، strawberry shake. دقتها يا جود؟ طيبة؟ يا جود مش يا انت. كل شي بدك تتكسي عليه؟ هلا انت ما بتتكس. لا عادي ما بتكس. ولا بتكس، ما تصدقوه. لا لا ابدا. ايه طيبة والله. طيبة؟ ما في منها عندهم، ما عندهم free. ما عندهم لل diet. انت حطيتي حالك بهالموقف، انا ما دخلني. بس طيبة، بس كمان الحليب بيعمل لي عمل لك حرقة، نفخة. ايه صح. ولهون بتكون خلصت الحلقة. عملنا هيك جولة سريعة ورحنا على هذا المحل اللي خبرناكم عنه كرمال ال diet. مثل ما شايفين سنة تعبت على الآخر، حرام. بتشكرك لأنك رافقتيني بهذا المشوار مع إنك مريضة وتعبانة، بس حتى ما يقولوا مثل الحلقة الماضية إنه شو قالوا؟ إنه حتى أنت ما تقولي إنه صح صح هلا. ها حتى ما تقولي إنه أنا ظهرت من دونك، فهاي جبتك معي. بدرية كثير كثير كثير، وصل لها سلامة ولكل اللي بيحبوني وبيسألوا عني. شكرا لكم. صح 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 يلا صح. باي. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس على الكل، واحضروا الفيديو للأخير ضروري، واكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات. باي باي باي.